اليوم ان شاء الله الاخوان قررنا اننا نمشيو بربعه بينا مراكش حمراء. كتشموا الرائحة ديال التراب الاحمر. دابا شادين ان شاء الله الطريق من اكادير حتى لمراكش. dépanner كي داير هذا؟ عرفتي واحد ال surprise ما غاديش نقولها لك، واحد ال surprise مع الدخلة ديال مراكش كاينه. كاين واش كاين ديماني اجيا ما تسول اللوبيا. اللوبيا الله يهنيك، على حساب واش قلتي لي طنجيه. ما ضربتيش لي على ال style ويا صاحبي. اخوان شبه لكم في ال style الجديد ديال الدار. شو les السلامة. كاين واحد العجاج شي شوية خايب، ولكن ان شاء الله غادي نوصلوا بخير وعلى خير. وغادي نمشيو عند هذاك اللاعب فينيسيوس، ياك؟ فينيسيوس. لا ما عنديش فينيسيوس. شو كاين انا مرقه وال surprise. انا وصلنا دابا ليمين تانوت، انا ما قدرتش باقي ن supporter العيا. نعس، رجعت نعس هنا في المحطة. البارح ما نعست حتى 1:30 ديال الليل، 1:30 ديال الليل وشاد الطريق. السي خالد، واش هو انت عرفتي لمن كنسوق؟ راه الحاج فرحي فرحان صاحبي. انا بعدا ما نقدرش ن supporter باقي. صاحبي راه نقلبكم اصاحبي في شي بلاصة. غير قلبنا، اللهم انت والدولة. دير الصبا ديالكم، قرا المعوذتين، انا غادي نمشي نرجع النعس. خلاص دير يا راه ما تخاف والو، راه الريموك راه ما ندوز. شوف شوف شوف، عرفتي اش غنديروا؟ غادي نطلعوا غنتيستيو معاه غير شوية. ما تيستي معايا ما نتيستي معاك، والا غادي نسوق كامل حتى لمراكش. صاحبي راه هادشي ماشي ديال اللعبة الضلال. شوف غندير لك test، لا جاب الله لقيت كتفلوضي في السوقان غتهبط صافي. صاحبي راه كتفوض في الطريق اصاحبي، بما صدق البابا الضلال طلع ليا كاع. انا جلسه بحال الدري الصغير، واش ما كاينش اش واحد المخدره شي كاع ما كتبان لك الشنطي. قال لك كتبان لك الشنطي. ودير السلطة. لا ما ما يتصنت، دير السلطة ديالك تخلصت بلا لا دير السلطة. والله سيدي ماشي ها العرض الله. حسام حسام بلا ما انت ما غاديش تسوق اخاي. سي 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 بما سوق واحد يا ويد الله ما نقلب هنا ولا يقلبها dépanner. راه انا قريت الكود ديال فاش كان 120 سؤال، دابا راه 45. وغادي انا خرجت لي هذا بحالي. خرج خرج خرج. عافاك دير غادي نسوق واخا. شوف اللهم نموت انا وخريج ولا الا كنتي راجل قلبها راه الذنوب ديالك وديالي. راه هايا راه الاولاد وكذا والطرنز ابدا راه يوقع لنا شي حاجة. السلامة. قلبها قلبها انت صافي راه تشوف. يلا علاش فاش بغيت نسوق وليتي صفر ما ديك القطرة ديالك هكاك واش شتي. انا غندير ما في جهدي. المهم الاخوان عاد وصلنا الحمد لله لمراكش. الحمد لله الحمد لله. راه شوف عاد شنو طرا، ضرباتني ديك الشتيوه وانا نتوقد ما بقيتش عييت. dépanner comme ça كون قلبنا. ماشي هو قلبنا. انا حاجة وحده اللي بغيت نفهم هو هذاك البيل اللي هز من اكادير صات سيادتي سكرين. هذا دابا كنضرب به الا بغيت نشد القن. دابا انت وليتي قن على هذا الحساب. دابا وليتي قن، دابا كنضربو في عينيه كنمشي كنشدو. سمعتي؟ الا بغيتي قن انت غتجي عندي لابد يكون عندي. اش بان لك في هادشي؟ الزهايمر، العلامات ديال الزهايمر هادو. واش المفاجاة؟ المفاجاة اللي قلت لكم في الديال قلت لكم هي هاد l'appartement انت كيف ما كتشوفوا. انا جوج كشد انا مفاجاة. الدار واش هاد l'appartement هادي ما عجبتش؟ شريتها واش شريتيها؟ بشوية هادي شريها بينا نديرو لك مفاجاة. اش بان لي في l'appartement؟ شوف قول لي دابا المفاجاة شنو هي؟ جا ورينا المفاجاة. خليت المفاجاة اللي بغينا حنا دابا نقولوها لهم الاخوان ولا لا؟ ها الطاجين ها. واش دابا المفاجاة اللي بغيتو من دابا لواحد 10 دقائق ان شاء الله. دابا اللي قدرها عنده بعدا 200 درهم، ما قدرتيهاش ما عندكش 200 درهم. اودي انا راه المسوس ديالي خليل كنعرف. لا حسن صافي دابا حنا بغيناش نبرشي بديك الطريقة. قول لي شي prank شي قالب شي حاجة من 2016 وراه كنعرف. دابا انت شنو قلتي شي prank شي l'appartement ديالك هادي. دير الله يهديك اش l'appartement ديالي دوز المهم. انا تايق فيك، انا راه عرفتي انا المشكل ديالي هو انا كنتيق فيك. واش شي كميلة ولا الحوت ولا شي تبصل ديال الحوت. انا عندي جوج باركوات انا هنايا. مالك انت صاحبي؟ حتى واحد ما شافها فيكم. من دابا واحد شوية غتشوفوا المفاجاة. تسناو هاني خارج وهاني جاي. المهم الاخوان كيف ما قلت لكم ها انتم كيف ما كتشوفوا شنو هادي. ها هي دابا عاد حطها ليا livreur طنجيه مراكش شريئه. هي راه وجدها ليا وخدا ليا حتى المناضه وداكشي اللي خصهم كيتلواو بالجوع. واصلا سولوني في الدخلة ديال مراكش. غنطلع دابا وغنشوفوا ال plan كيفاش غيكون. ها هي الطنجيه. Champions League ولا انشيلوتي. باردة غنسخنوها. علاش كاين الفراج؟ لا قلت لك واش غتجيبها من الدار بلادي. واش صاحبي دار لقيتي طنجيه ديال 3 كيلو د اللحم وكتشرها. هيا التراب هذا. شنو التراب؟ لا راه ما كاين لا prank لا كاين هنا بالضبط. اسمع وما تحلفش هو صاحبي عامرة شورو. ولكن علاش ما واش التراب هذاك؟ Dépanner هو اللي ويا خصها تسخنها. بلاتي اصاحبي واش شكرا ولدي الله يرضي عليك. دابا بلاتي راه ما خصكش تاكلها. لا شنو الله يهديك. والطبيبه. قالت لك الصح انت دابا. اجي تبع. تاكلوها ولا نهرس ديال امها؟ بلاتي. شوف انت ما غاديش تاكلها، راه كاينه la salade ديالك. الله يرضي عليك. لا انا راه خافي. ممنوع اصاحبي. لا صاحبي راه قالت لك الطبيبة السكر ممنوع. الحمى اوه ما كاينش السكر ولا لا لا ليش ما نصروا؟ راه قالت لك الطبيبة ديك النهار حيت وانت فيك وانت غادي نعطيوك بحال المش دوك الطريفات. غنفيقوا الجيران اصاحبي. راه بحال المش قال لك كل خير ناكل هنا ونموت. نعطيوك شوية في الخبز وغادي تمشي تنعشوا. dommage ما لحقناش نصوروا لكم اللقطة الشهيرة. بصحتكم لا الطنجيه ديالكم لا الترنزبه ديالكم. بصحتهم الطنجيه مع كرطان الدراري. شوف معكله عليكه بنت عليكه. الله يلا بصحتكم.